السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في لاشين تاعي طبخ وتدابير يانيس. حبيت نرحب بالمشتركات الجدد اللي دخلوا معايا، نقول لهم مرحبا بكم عندي في القناه هي قناتكم بيان سور. اليوم راني حنشارك معكم العشاء تاعي. كان عندي هذا لي شيان دماغ صغير، ماشي كبير بزاف. تو نقلته مليح بالخل والماء، ومن بعد راني نقطعوه هكذا دي مورسو. اليوم حبيت نديرو بلا صوص طوماط، و زدت غليت ثاني شويه رز ابيض. اللي يحب يسقي ثاني بالرز، ولا اللي يحب ياكل بلا صوص وحدها. راني نقطعوه هكذا قطع متوسطه، ماشي كبير ماشي صغير، كيما راكم تشوفوا هكذا. والراس البنات ما ترميوهش، الراس فيه البنه، هو اللي يعطينا البنه في لاصوص تاعنا، من فيه ثاني شويه لحم. دونك ما ترميوهش، ديروه مع لاصوص. نقطعوه هكذا قطع، نزيد نكمل هذا الدوزيام. انا كان هذاك شوفوا مازال فيه الدم، زدت شللته شويه، ما تخلوش هكاك. وانا كانت عندي طماطيش مربيه، كنت سبقت فيها درتها هنايا في المقله تاعي. درت شويه زيت، ندير صوص طوماط عادي. شويه زيت، شويه ثوم، الرند، زعتره. لي زيبيس عندي كمون والعكري والملح. وتقدروا تزيدوا الفلفل الكحل ولا دي زيبيس واحد اخرين، زعتره ناشفه ولا اللي عندكم. فوالا زدت درت الثوم تاعي. تقدروا ثاني ديروه باني مقلي، يجي ثاني بنين، ومن بعد تعاودوا تردوه في لاصوص. كاش نهار نشارك معكم الوصفه. درت لاصوص عفوا طوماطيش كونسونطري، مغرفه كبيره هكاك، ومن بعد مرقت هكذا بشويه شويه ما، نخليها غير تبدا تغلي، نرمي لو شيان دماغ تاعي في لاصوص باش يطيب يجيني سوا سوا. هنايا كان راح الضو، سي بوغ سا راكم تشوفوا الظلمه، من بعد يعاود يولي. فوالا هنايا غير غلات لي لاصوص، راني نرمي الشيان دماغ لداخل باش يطيب يجي سوا سوا. لاصوص تعقد وهو يكون طاب، ما يديش بزاف الوقت، ساهل في الطياب. هاي كيما راكم تشوفوا. ودرت معاه الرز هكذا، نغلق عليه ونخليه يطيب، يجي بزاف بنين هكا بلا صوص. ومن جهه واحده اخرى قلت لكم درت انايا الرز تاعي، درت كاس الاول تاع الماء، نزيد الكاس الثاني، ومن بعد نزيد الكاس الثالث، باسكو راني حندير كاس ونص تاع الرز. دونك يقابلو 3 كيسان عفوا تاع الماء. كل كاس رز يدي لي كاس تاع الماء. وانتوما واذا شفتوه شرب وكان مازال ما طاب، زيدوا غير بشويه الماء، باسكو انايا زدت له الماء. وكنت عجنت ثاني هكا شويه خبز كوشه، كان خمر لي. الوصفه ما شاركتهاش معاكم، كنت درتها من قبل. هنايا كان خمر لي دونك قرصتو. هذا الوصفه تاع الخبز بزاف سهله، ما يشدلكمش بزاف اليد، غير تخبطوه برك. فوالا هنا يعني نقرص في الخبيزات تاوعي. كيما المبتدئات وكاع ما تخافوش العجين، انا كنت كاع ما نعرفش العجين، تعلمته كي تزوجت. بالعقل بالعقل نشوف، مرة نسيي، مرة نجيبها، مرة نخطيها، حتى تعلمت. لازم ما تخافوش. وثاني ما لازمش تكبروا بزاف الخبزات باش تقدروا ثاني ترفدوهم. فوالا هنايا قرصتو خليته يخمر. ومن بعد الماء هنايا ثاني تاعي كان يغلي، رميت الرز، رميت كاس ونص تاع الرز فيه 3 كيسان تاع الماء. ومن بعد قلت لكم انايا كان شرب لي الماء.
هاد لاكاليتي تاع الرز تشرب الماء، دونك زدتلو شويه حوالي نص كاس هكذاك باش تزاد تكمل طياب. وثاني ما يحبش حتى يطيب كامل يتعجن، لازم غير يطيب، غير يبدا خلاص يكون شغل طاب، وخصو غير شويه هذيك تغلق طفيه وتغلقوا عليه، تخليوه يكمل هذيك 5 مينوت ولا يكون يكمل طياب تاعو. وهنايا زدت لهم غرفه تاع لا مارغارين باش ما يجيش هكاك ناشف. فوالا هنايا كنت طفيت عليه، شوفوا كيفاش جا كل حبه وحدها. ومن بعد كي يبرد ويواسي ينشف ويشد روحه، يجي على حبه. فوالا درت له غرفه تاع لا مارغرين، وهنايا سقيت لكم هكا تشوفوا كيفاش جا. درت الروز ومن بعد درت فوقو لاصوص ولي مورسو تاع لو شيان دماغ. شاهدكم في الجنه ان شاء الله. والخبز تاعنا ها هو بعد ما خمر لي، عفوا قرصته هنايا وخليته يخمر، ومن بعد طيبته. فوالا ها هو كيفاش جا، طيبته انا في الكوشه تاعي تاع لا كويزينيير. نقسم لكم تشوفوا كيفاش جا، يجي خفيف. فوالا كيما راكم تشوفوا، ما كاش كيما الخبز تاع الدار والريحه تاعو ثاني في الدار. يجي هايل، شوفوا جاني خفيف. واشن هنايا كنت نسيت برك الملح، جا مسوس مالوغوزمون. بصح جا خفيف ينتكل، ما محسوب ماشي نرميوه ولا الله غالب، تالما كنت نفارس يدي منه من. المهم ومن بعد هنايا بعد ما تعشينا والحمد لله، ورحت خصت بيان سور نقيت كامل لا كويزين تاعي. درت المحلبي، انا نحبو بزاف هذا الديسير، سي مون ديسير بريفيري. و واش عندي هنايا بون نسحقو كيلا تاع الرز مطحون يعني ناعم، طحنوه رقيق كامل رطب. واذا قعدوا غير هكا شويه حبيبات معليش. ومن بعد نسحق كيلة تاع السكر و7 حليب، عندي كيلة رز كيلة سكر و7 حليب. معروف بزاف هذا الديسير، انا قلت لكم نحبو نموت عليه في رمضان وقاع نديرو بزاف، مام هكا في الفطار وقاع كي نتفكروا ولا نديرو. فوالا درت 7 كيلة تاع الحليب، نحركو بارد في بارد ومن بعد ندير فوق النار. شوفوا هنايا هبط لي كامل هذاك الرز لتحت، نحرك مليح مليح حتى نشوف هذاك الرز بدا يطيب، والخليط تاعي هذاك بدا يعقد لي. نبقى هكا نحرك، شوفوا هنايا راهو يغلي، مش عارفه راهو يبان لكم مليح في الكاميرا ولا لا. فوالا هنايا ثقال لي الخليط تاعي. فوالا كي يثقل، فوالا هنايا يبان مليح كي رفدت لكم بالغراف هكذا. نشوفوه ثقال نطفيو عليه، نديرلو واحد 2 مغارف تاع ما زهر حتى 3 مغارف. انا نحب بزاف المزهر، درت هكاك نص فنجال هنايا باسكو انا عندي ليكستري تاع المزهر، نزيد نخففوه بالماء. واللي عندها المزهر دير 2 مغارف حتى 3، كل واحد شحال يحب المزهر، يكون قاطع ولا واسمو. من بعد هنا يعني نفرغ فيه في لي غامكان تاوعي باش نخليه يبرد. ومن بعد نزيد نديرلو عفوا القرفة من الفوق. هذا هو المحلبي، ساهل ما يشدلناش اليد، وثاني بزاف بنين انا نحبه. فوالا راني نشبح فيه عفوا هنايا بالقرفة. فوالا يجي غير ريحة القرفة والمزهر يجي هايل.
هذه هي. وكانت هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا منها. نقول لكم ما تنسونيش بلي جيم ولي كومونتير وبارطاجيو لي القناة باش تزيد تكبر القناة تاعنا. نقول لكم الى فيديو اخر، مع السلامة.